لها مقلة لو أنها نزرت بها إلى راهب قد سام لله وابتهل. ألا رب يوم قد لهوت بذله إذا ما أبوها ليلة غاب أو غفل. فقالت لأتراب لها قد رميته فكيف به إن مات أو كيف يحتبل. أيخفى لنا إن كان في ليل دفنه فقلنا وهل يخفى الحلال إذا أفل. قتلت الفتى الكندي والشاعر الذي تدانت له الأشعار طرا فيا لعل. لما تقتلي المشهور والفارس الذي يفلك حمات الرجال بلا وجل.